بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع geteasy.net. بعد ما شفنا اشنا هما لي زيكسيبسيون وكيفاش ممكن تحكم في لي زيكسيبسيون اترافير لي بلوك تراي كاتش فاينالي، قلنا غادي نشوفوا لي زيكسيبسيون دوبجي. شنو هما لي زيكسيبسيون دوبجي؟ غادي نرجعو ندير كيف ما قبيله int i تيقال 10 int y égale à 0, int result égale à i divisé par y, console.writeline, on a result. C'est bon. D'abord غادي نمشي exécuter. لاحظ معايا automatique VB غيجينيري une exception بيقول لك اشنو هي attempted to divide by 0. دونك انه ما عندكش لو دروا باش ديفيزي على صفر. دونك اشنو بغيت منين جاب ليا هو بانه راه ميمكنش يعني دير لا ديفيزيون على زيرو، جابها من واحد لا كلاس سميتها divide by zero exception. دونك هنا غادي نمشي انايا هنا من هنا عرفت بانه راه كاينه اون كلاس سميتها divide by zero. غادي نمشي نشوف شنو هما لي ميثود ديالها باغ اكزومبل. دونك كيف ما العاده تراي لو كود فاش غادي ندير كاتش هاد المره غادي نمشي نعطي بارامتر. اشنو هاد البارامتر؟ هو divide zero exception، يعني واحد او على فاريابل او دو تيب divide by zero exception. هنا غادي نمشي نافيشي باغ اكزومبل لو ميساج بوان رايت اللي كاين في وسط ديك لا كلاس اللي كتمنع ليا لا ديفيزيون. دوك او بوان هنا تعطيني هيلب لينك ميساج ستيت اتسيتيرا. غادي نمشي انا للميساج بروبريتي سميتها ميساج. نمشي نيكزيكوتي دابا ونشوف لا ما attempt to divide by zero، يعني داك الميساج اللي كان طالع تماك راه هو هاد الميساج اللي فين كاين في وسط لا كلاش divide by zero exception. ممكن في الفي بي ممكن نحصل على بليزيور، يعني كاينين بزاف لي كلاس اللي كيجينيريو لي زيكسيبسيون، اكسبسيون دو كونيكسيون، اكسبسيون تاع لي تيب مثلا باغ اكزومبل افيكتد طابلو، يعني افيكتد واحد لا فالور باغ اكزومبل ريليس وهي ما خصهاش افيكتا اتسيتيرا. كاع دي زيكسيبسيون كاينين دي كلاس ديالهم في فيزيوال ستوديو. ممكن تمشيو للسيت ويب مايكروسوفت باش تماك ممكن تلقاو كاع لي كلاس وكل كلاس اش كتجينيري بالضبط من اكسبسيون. دونك حتى لهنا كنكونوا شفنا لي كلاس او لا لي زيكسيبسيون دوبجي. في الفيديو الجاي غادي نشوفوا اشنا هما او لا كيفاش ممكن انا نديكلاري او لا نصاوب اون اكسبسيون بيرسونيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.